اعطيني الغرامات مالتك وين؟ طلع اياها. 700,000. طلع اياها وين؟ هسه دخلت، قال لي عليك 700. تعال، وين عقيد احمد؟ طيب، ادخل جوا، جيب لي المخالفات مالته. ابقى يوم وياك، ما اروح. جيب لي المخالفات مالته. وين الاخ المواطن؟ زين، ايش عندك هنا؟ مكان ممنوع. يا تاريخ؟ 7/2. 25. هذا ايش عندك؟ ايقاف. يا سنه؟ 2024. 24. عدم استخدام حزام الامان. يا سنه؟ 25. 24/9. 24/9/25. زين، هاي شنو؟ قيادة مركبة بسرعة تزيد على السرعة المقررة قانونا. انت ايش قلت؟ قلت مخالفة واحدة. هي مخالفة واحده. اي، هاي ضعفة 200، ما دافع، ايش قد صارت؟ زين، هي المضاعف وين؟ 200. احنا هي مشكلتنا بالاليه. اسمح لي، اسمح لي، عوف الآلية وعوف، بس خلي واحدة واحدة ناخذها. انت قلت لي مخالفتين صارت 700، كم مخالفة؟ 4، 1، 2، 3، 4. ايش قد قلت لي انت؟ قلت لي انا واللي قاعد بصفي وصارن 700. انا خمنت، قلت لا لا واحد قاعد لا، مو تخمن. هسه ما عزيزي. بيها معلومات. شو اسمك؟ وسام. وسام حبيبي، انت شنو قلت لي؟ واحنا حتى من يكون لا. طرح لا، على عيني وراسي. هم باكر راح تطلع قدام كاميرا والمواطن يصدق. احنا حكينا وقلنا اكو تطبيق عين العراق، تنزل غرامات مالتك. هسه انت ما عندك تليفون؟ اي موجود. ما منزل؟ ما هاي التيك توك والفيسبوك والانستغرام ما منزلهن ذني كلهن؟ موجودات من زمان. لا صدق من والله. 2008. لا صدق والله. ايش معنى ذني تعرف انه هاي التطبيقات تفيدك ما تعرفهن؟ عزيزي. ال 20 من يصير 100. انت خريج؟ اي نعم. خريج شنو؟ دار اقتصاد. يعني انت مثقف. ان شاء الله. صح لا مو ان شاء صح؟ الله. هذا قانون يا سنة؟ 2019. نعم. تمام؟ هذا القانون انقر وصارت على اساس الغرامات. طيب، خلني نجي للمواطن. المواطن ليش يمشي بسرعة؟ يتخالف. زين، المواطن ليش ما يلبس حزام الامان؟ يتخالف. انت عندك اجازه سوق؟ نعم. لما اعطيتك اجازه السوق مالتك، انت مو قريت انه انت تعرف قانون المرور لو ما تعرفه؟ طبعا. صح لا مو صح؟ حاسب. زين، الحزام ضروري ولا مو ضروري؟ كلش ضروري. طيب، ايهما افضل، ال 100,000 وال 200 لو حياتك؟ لا، حياتي.